وقد مرت الكتابة التاريخية في أطوار متعددة، ففي وقت كان التاريخ مجرد سرد للأحداث أو تدوينها كما هي دون نقد أو تمحيص أو محاولة للتثبت من صحتها. وأول صورة دون بها التاريخ كانت في صورة قصصية، ولعل أقدم التواريخ المدونة هي ما جاء في أسفار التوراة والعهد القديم، حيث ذكرت الأخبار الأولى عن الأحداث التي مرت بالخليقة منذ نشأتها الأولى، كقصة خلق الإنسان وقابيل وهابيل والطوفان. وتدل عناوين أسفار العهد القديم على الأحداث والأخبار التي تناولها كل سفر. فمثلا سفر الملوك الأول والثاني تناول أخبار ملوك إسرائيل ويهوذا، وسفر الخروج يتناول على الخصوص خروج بني إسرائيل من مصر، والمزامير تتعلق بمزامير داود النبي. وهكذا تمدنا الكتب السماوية بالمعلومات التاريخية الأولى عن حياة الإنسان وعن علاقاته بالكائنات الأخرى، بل وعن علاقات الإنسان بأخيه الإنسان منذ أن بدأت تتكاثر الخليقة على الأرض، باعتبار أن الأرض هي المسرح، وأن التاريخ هي التمثيلية التي تدور فصولها على هذا المسرح عبر العصور، بحيث يمكن أن نقول أن التاريخ موضوعه الإنسان والزمان. وقد بدأ اهتمام الإنسان بالتاريخ منذ فجر الخليقة، فقد لعبت الأساطير والحكايات دورا هاما في حياته، وكانت هذه بداية طبيعية للتاريخ، إذ يحكي الإنسان لأبنائه وأحفاده أخبار الأجداد والسلف، وبالطبع امتزجت في هذه القصص الحقيقية بالخيال، وبذا بدأ الإنسان يهتم بأخبار أسلافه السابقين. وقبل أن يعرف الإنسان الكتابة عبر عن هذه الأفكار التي جالت بذهنه بالرسم والنقش على الحجر، مستخدما في ذلك ما أمكنه استخدامه من آلات وأدوات ومواد. ومن ثم ترك لنا الإنسان الأول على جدران الكهوف وفي المغارات وغيرها من الأماكن التي سكنها ما يمكن أن نستدل به عن بعض أفكاره وعن نظام حياته ومعتقداته. ومع تقدم الإنسان تطورت حياته، كما تقدمت وسائل التعبير عن أفكاره ومعتقداته وأسلوب حياته.